مرحبا أعزائي المشاهدين. اليوم وصفتنا هي مجدرة الرز مع البصل بطريقة كلش طيبة ولذيذة وسهلة ونباتية. إذا حبيتوا هاي الأكلة تابعوني للنهاية. بعد الفاصل راح نعطيكم الطريقة والوصف. ورجعنا لكم بعد الفاصل. لا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس على الكل تشجيعا لنا. المقادير هي كوب من العدس الأسمر أو غير المقشر، 3/4 كوب أو حسب الرغبة رز، و3/4 كوب 3 أكواب من الماء إلى 4 حسب الحاجة، 4 بصلايات مقطعة شرايح، كمون وملح. طبعا زيت تقريبا كوب أيضا. راح نحمص البصل. بعد ما حمرنا البصل راح نشيله ونصفيه من الزيت. بالشكل راح أعزائي المشاهدين تحمر، صار شكله كلش حلو. راح نصفيه ونخليه ورق. هسه راح نبلش أول شي العدس، نغسله وننزل العدس كله ينسلق، نسلقه نص سلقة. هسه رجعنا لكم أعزائي المشاهدين بعد ما طبخت العدس نصف طبخة، بعدها قوي شوية، وراح ننزل الرز مالتنا بعد ما غسلناه عدة غسلات، نشفناه من المي. نخلطهم مع بعض بهذا الشكل. طبعا تقريبا 3/4 جلاس من الرز و 3/4 كاسة رز وكاسة من العدس. خلي الكمون، خلي الملح وحسب الرغبة الكمون والملح، ونخليهم عاد كاسة مي أخرى ونتركهم يفورون يستوون. نفس الدهن اللي قلينا به البصل خلي قد ملعقتين من عنده ونطبخ. هسه نحاول نخلطه تقليبة صغيرة. نغطيه ونصي الخلط. وصارت أكلتنا جاهزة بهذا الشكل، وصحتين وعافية. إذا كنتم مشتركين بقناتي اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ولايك الفيديو. شكرا على المتابعة.